Turn down for what? Turn down for what? السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ ان شاء الله طيبين. وياكم احمد من قناة عراقي جيمر. اليوم ويانا فيديو جديد يا شباب. طبعا هذا الفيديو شرح كامل على التحديث مال Clash of Clans. اخر شيء هذا نزلوا التحديث وكل الاضافات اللي بيه ان شاء الله راح اشرحها وراح اشوفكم يعني شنو الاضافات اللي بيه وشنو الشغلات الحلوة بيه. طبعا مثل ما شفت بداية المقطع، ال intro اللي سوى لي اياه قناة اغاني السناجب. طبعا اشكره على هذا ال intro، وان شاء الله يعني ما قصر وياي هو، بس قلت له اسوي لي intro سوالي. واذا تريدون يسوي لكم intro فادخلوا القناه، راح تلقون وتتراسلوا وياه وراح يسوي لكم ان شاء الله intro، ويسوي intro 3D. وال intro صراحة عجبني واخذته من عنده. وهسه فخلينا بالشرح اللي راح اشرح لكم اياه يعني عن التحديث. فهسه اول شيء سوى بالتحديث غيروا صوت هاي شو اسمه ذني، بس ذني غيروا صوتهن. اذا تسمعون يعني خلينا نعلي الصوت. باع، غيروا صوت ذني هاي، بس هاي مال الفلوس ما غيروا صوته، نفسه نفسه، بس الصوت مال ذني غيروه. هاي اول شيء. والشيء الثاني غيروا صوت الجندي من ينزل، يعني الجندي من ينزل من الثكنه، من ينزل منه من الثكنه غيروا صوته. هسه اذا نزل هذا البربر راح ينزل، باع صوته، اسمع، باع صوته صار احلى، يعني غيروه. وهنا تقدر منها يعني تدخل، يعني اذا ما تعرف تدخل منها على الاخبار، راح تلقى اخبار التحديث كلهن كاملات. فانا هسه حبيت يعني اشرح لكم اياهن. طبعا نزلوا الجندي الجديد اللي هو لل town 9. شوي خلنا صوت. نزلوا الجندي الجديد لل town 9 اللي هو التنين الصغير، تنين صغير. ونزلوا لل town 10 عامل المنجم اللي هو ال miner اللي هو ب Clash Royale، والتنين همات ب Clash Royale هم نزلوا Clash of Clans. وهذا اللي نزلوه. طبعا وهذا شرح كامل على شو اسمه، شرح كامل على الجندي الاثنين وتقدر تطوره. ويعني شرح كامل منها تقدرون تفوتون شو اسمه للاعدادات، بعدين للاخبار، راح تلقى كل شيء كامل. وهنا اضافوا عناصر سحريه، سحر الاستنساخ ضافوه. هذا اللي سحر الاستنساخ، هذا سحر الاستنساخ هذا بس لل town 10، ما يصير لل town 9، ويتطور ب3,000,200 لل town 10، مو لل town 9. وضافوا بعد شو اسمه ضافوا سحر الهيكل العظمي، السحر هم ضافوه اللي هو بالثكنة هاي، بقصد بهاي اللي تطلع مصنع سحر الظلام، هذا ضافوه لل town 9 اعتقد، اي لل town 9، بس يتطور ب4.5 ملايين، هواية دعوة. ما علينا، المهم ونزلوا بعد او ها او خلوا المدفعية مستوى 14 بال town 11. احنا وين ال town 11؟ بعد اقل شيء سنتين الله نوصل لل town 11. وبالون لمستوى 7، وعفو وبالون مستوى 7، وكلب الحمام مستوى 4، وهاي قاعة 7. اضافوا فخ الزنبرك اللي هو هذا فخ الزنبرك، هذا سوى له ليفلات لحد تقريبا level 4، هم كاتبين هنا لحد level 4. وقاعة المدينة 10 تم تقليل مساحة ال bowler، ما علينا به. فهسه ها هنا وهذا شكل المحادثة الجديد العالمي، وهذا نفس الشيء. من هنا تقدر تسوي تحدي، تتحدى صديقك، تقدر تسوي تحدي هاي من هنا وتختار مالتك شو اسمه وتسوي تحدي انت وياه. انا مجرب التحدي، وان شاء الله راح اسوي تحدي ويا اصدقائي وراح نشرب القناة، تحدي ويا اصدقائي بال clan وراح نشرب القناة. ومنها تقدر تكتب رسالة. طبعا غيروا شكل مال الرسائل، مو من فوق، منها تبدا رسالة، من تدز رسالة من هنا، ومنها تطلب دعم. مثلا هسه انا راح اطلب دعم، منها يجي من جوا، هذا وينه؟ طلع عن اسمي، ومنها يطلع من جوا، ومنها فريق فوق اسم ال clan واسم ال clan، ويعني مالات ال clan، الاعضاء وكل شيء بال clan. فهسه وشنو الجديد اضافوه؟ طبعا هواي اضافوا يعني اشياء جديدة. اذا يعني شيء ما قلت اني كتبوا لي بالتعليقات. ان شاء الله ما ناسي شيء، يعني كل شيء اضافوه. طبعا ان شاء الله ها وهسه قدامكم يعني راح اكمل هذول بجوهرتين وراح انزلهم، راح اطور هذا، اطوره وانزل التنين. وهذا قدامكم طورته، 8 ايام يلا يكمل. قدامكم ها طورته، وان شاء الله اول ما يكمل راح اسوي هجمة كلها تنانين واشوف اقدر يعني اسحق القريه. طبعا الخاصية مال التنين هذا من الذبه واحدة يصير قوي ويصير يعني قوي، وفي اثنين يعني اثنين في واحد، يعني قوي، بس من الذب مجموعة كلهم سوا بنفس المنطقة فيصير. واعتقد يعني شفت هواي شرح باليوتيوب على هذا الجندي وعلى ذاك الجندي، فانا ما شرحت شرح هواي، شرح بسيط للي يعني اللي استوى طب للعبة وما يعرف شنو الوضعية. شرحت لهذا الشرح، واتمنى ما تنسون اللايك والاشتراك في القناة. وهذا الشرح منها تقدر تطبع على الاخبار، من الاعدادات ومن الاخبار، وراح تلقى كل شيء هنا. وهاي لهنا وصلنا لنهاية المقطع. لا تنسون اللايك والاشتراك في القناة. كان معكم احمد بقناة عراقي جيمر، مع السلامة.